هاي عماير مشتركة تعالوا نشوف الناس فيها. هاي مثل ضايع من داخل سجن سيدنايا، سجن الإجرام. جميع الناس والأهالي اجت على السجن حتى تشوف أولادها وتطالع أهلها اللي من سنوات ما شافتهم. لحد الآن ما نعرف مكان السجن تحت الأرض. النظام المجرم حط السجناء تحت الأرض، الله ينتقم منه يا رب. 3 ساعات ولحد الآن ما نعرف مكان الدخول على السجناء تحت الأرض. ذلنا ما أرى الأبطال كبلهم حقير سجين يا إلهي دون ذنب سوى عجب يحاصرني شعور الذل لما أرى الأبطال.